السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم مهنيه؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم، والبنات اللي ما متابعينيش عافاكم واحد المتابعة ما تخسروا فيها والله الله يسهل عليكم، ولكن انا كتعني ليا بزاف. وديروا لي j'aime la vidéo، واحد commentaire زوين بحالكم. المهم هنا كبيت نوريكم الحريره بطريقتي ساهله، كنجلس الدقيقة 90 وكندير الحريره وكتجيني يا سلام. انا كنزيد هادي، كندير البصله مع القزبور والمعدنوس والكرافس، المهم داكشي اللي عندي كنديرو، ماشي دائما كيكون عندي كاملين، ماشي بحال رمضان. كنطحنهم، كنديرهم هما في كوكوت. انا كوكوت عندي صغيرة صغيرة مطوره. المهم هاد الكوكوت هادي زدت فيها هادوك، وزدت واحد الطريف ديال العظم ديال اللحم كان عندي في الثلاجه، واخا انا ما كناكلش اللحم ولكن درته غير على حساب عمران وصافي. ايوا الحمص انا كنرقدو وكان المهم، حيت فاش كناخذ بالعبر ملي كناخذ باكية كنخليها هكاك صاينه، ولكن ملي كنبدا صافي une fois كنحلها كنشد كنرقدو كامل وكنلوحو في الفريغو. وزدتو شوية ديال العدس ودرت هذا الزيت وسديت عليها وخليتها طيب. ديك الوقيته فاش كطيب طحنت هنايا واحد جوج ولا ثلاثة د الحبات ديال المطيشه. هادشي راه vite fait البنات، راه دغيا كتوجدي الحريره ديالك وبخير مع الله، ماشي داكشي ديال نص نهار وهي كطيب. وهادي حتى الحمص فاش كديري ليه بحال هكا كترقدي وديريه في الفريغو وكيجيك ساهل دغيا كيطيب. انا ملي طحنت مطيشه وهذيك راه صافي راه طابت لي هنا، تحل ليا داك الخيط يا اختي صافي ماعني بداو كيتشتتو مساكن، حيت اصلا انا عندي ماعن داكشي اللي كنستعمل هو اللي عندي. هنا راه نشفت، خليتها حتى نشفت، زدتها واحد شوية كوك ديال الماء. وهنا جربت هذاك الحمص، عرفتي راه صافي راه دغيا طاب. وزدتها مطيشه، ديك المطيشه اللي كنت طحنت زدتها صافي وخليتها تحركت شوية، حركناها شي شوية. انا كنزيد الماء حيت كان الماء خاص. المهم راه كل واحد عينو ميزانو. المهم هنا البنات انا ماشي كنوريكم، انا راه بيني وبين الطياب والكوزينه وديك الساعة الخير والاحسان، راني غير على قد الحال، غير كنوريكم طريقتي في كل حاجة. هنايا صافي فاش زدت ديك المطيشه زدت ديك العطريه بحال هكايا، داكشي اللي عندي في العطريه، ديك العطريه ديالي تبعني فيما كنطيب شي حاجة بنفس الترتيب هو اللي كندير. المهم داكشي اللي عندك كديرو. انا ما كانش عندي السمن، واخا normalement السمن كنخليه حتى الاخر، ولكن انا ما كانش عندي ما درتوش كاع. واحد القضية اخرى ثاني حتى هي نسيتها في الاخر، زدت هذا نزيد شوية ديال القزبور. المهم حتى كطيب واحد شوية هكا. انا فاش صافي طلعت كنت غادي ندورها، درت انايا غير واحد جوج ولا ثلاث المعلقات ديال الدقيق، زدت الماء وخلطتهم، خلط زلط وخويتهم صافي. ما كنت حيت اصلا الكوكوت عندي راه صغيرة ودرت غير شوية، حيت اصلا غير انا وولدي صافي ما غاديش نسميتو، وكتشيطينا وكنخليوها كنفطروا بها الغد ليه. الناس اللي ما كتجيهمش حمراء كاينين ناس مثلا كيديروا الحريره وكتجيهم خضراء ولا كتجيهم صفراء ولا شي حاجة، داكشي راه على حساب العطريه. كاين اللي كيزيد كيدير الحلقوم بزاف، وكاين اللي كيدير هذا القزبور والمعدنوس بزاف. ما ديوش ليا على كوكوتي شي كي ولات مسكينه بديك الطوربيل وداكشي، واش غنقول كوكوت صغيرة داكشي علاش دغيا كتكرفص مسكينه. يا صافي زدت الشعرية وخليتها تطاب ديك الشعرية وانا نخويها يا اختي، وانا كنوريها لكم دابا. درتها غير مع التمر اللي كان عندي، ما كانش عندي لا شباكيه لا حتى حاجة. داك الشباكيه كتكون غير في رمضان، داكشي علاش كتكون تطبق بحلاوتها. صافي هنا وريتكم ديك زعما كيفاش خليتها. وانا هذيك هي الزلافه ديالي، حيت انا ما كناكلش الحمص، عزلت ديالي وديال ولدي راه كان واخا انا ما كناكلش الحاجة كنعطيه هو ياكلها، باش ما كان ماشي الحاجة ما تعجبنيش انا ونحرم منها حتى الدري، كنعطيه اي حاجة. دابا راه كندير audio كنسجل لكم هذا وها استغفر الله يا ربي. ايوا المهم هنا راه صافي تعشينا بها ومشينا نعسنا. هنايا كنصور لكم عند الفجر يا اختي، الفجر ديال نهار الجمعة شحال كيكون زوين. كتفيقي وكتطلبي الله وكتعرفي داك النهار، نهار الجمعة راه صراحة راه هو نهار مميز عندنا حنا المسلمين. ايوا انا صافي وجدت ال goûter ديال عمران، غادي يمشي للمدرسه، وجدت ليه، حطيت ليه الماكلة ديالو، داكشي اللي قسم الله حطيتو ليه في ديك الطويصه وقريعه ديال الماء وصافي. ورجعت دكينا حتى فاش نديه، عرفتي صباح مدقدقه وعيانه ومريضه، راه المرضى ما بغاتش تلقني. انا شربت واحد الفانيده صافي. هنا فاش لبس حوايجو تنقول ليه بغيتي نصورك، تيبقى يتعوج عليا. ايوا صافي ديتو المدرسه، رجعت. ايوا فاش رجعت هي الحقيقة المرة يلاه بدات. هنا ندير الغدا وانا عيانه ومريضه وما فياش، ولكن خاصني ضروري ندير غدايا، وحتى هو فاش غادي يرجع غادي يبغي غدا. هنايا قطعت الخضرة، كما قلت لكم انا ما كناكلش اللحم، وفي ما كناكل لا اللحم لا الدجاج ولا حاجة، ما كيعجبنيش غير البصله خليتها تشحرات بوحدها، قطعت بها الخضرة وزدت عليها البزار والعطريه القزبور هكا سميتو داكشي. المهم ديك العطريه داكشي اللي عندي كنديرو صافي. خليتهم تتشحر واحد شويه، خليتهم تتشحروا مزيان وبللتهم صافي. وانا درت وريتكم سكسو، انا كندير سكسو رقيق، تندير ليه الماء مزيان، تيشرب الماء مزيان، وكندير له واحد شوية ديال الزيت صافي. كنخليه كيطلق كيرتاح مع راسو واحد شوية صافي. فاش كنجي كنحرقو صافي، كيولي صافي تيكون ساهل بحال هكا، ما كتوحليش معاه مازال في الطياب ولا واش زعما واش شار مزيان الماء مزيان ولا لا. صافي بللت هذيك القدرة، بللتها وزدتها واحد شوية ديال التحميره. التحميره ما كنديرهاش في الاول، كنخليه زعما باش الخضرة تاخذ حقها في داك الطياب الاولاني. ايوا صافي ها هو كنوريكم دابا ملي طاب. ايوا يا اختي بطاطا ضروري عندي انا في سكسو بصح راح تشهيت انا فاش كنهضر معكم دابا تشهيتو. انايا صورت لكم ورقة ديال البسطيله كنصاوبها وصورتها لكم، عرفتي عجباتني اختي، واخا انا ما كتصدقش ليا ديما، لكن هاد المرة صدقات. ايوا انا كيسالي la vidéo ديالي. شكرا بزاف لاي واحد تفرج فيا ولا تابع ليا الفيديو حتى الاخر. الله يسهل امركم والله يساعدكم والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم يا ربي. وما تنساوش ليا واحد المتابعة، وما تنساوش ليا تبارطاجيو ليا la vidéo باش هكا تكبر القناة شوية، ندخلوا عند الناس جديد، نزيدوا شوية على العائلة ديالنا. ايوا شكرا بزاف. وانا كنوريكم ديك la sauce باش درتها وصافي. المهم باش نعمر البريوات.